دولة تعاني الويلات، مشاكل اقتصادية وتعثرات مستمرة. هنا موريتانيا، حيث لا صوت يعلو على صوت الفشل، حكومات متعاقبة وعثرات لا تتوقف، بتعداد سكان يتخطى 3 ملايين، وأراضٍ شاسعة تملأها الصحراء. تكافح موريتانيا للحصول على الغذاء، فمن وسط الظلام يظهر بصيص الأمل لدى الموريتانيين ليكونوا قادرين على العيش من خيراتهم. أنت الآن في تقرير ستيبي نيوز عن الزراعة في موريتانيا، وقبل إكمال الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وإذا أردت متابعة المزيد من القصص عن موريتانيا فستجدها في صندوق الوصف. في عام 1960 حصلت موريتانيا رسمياً على استقلالها، وسريعاً انطلقت في مشوارها للصعود بالاقتصاد والاكتفاء الذاتي في كل المجالات. لكن ما حدث معها كان عكس كل التوقعات، ففي البداية وضعت الآمال في التنمية الزراعية بالمرتبة الأولى، ومن ثم الثروة الحيوانية والثروات الطبيعية، إلا أنها اصطدمت بعقبة كبيرة. فمنذ حصولها على الاستقلال واجهت مناخاً قاسياً للغاية لا يلائم آمالها أبداً، واجتاح الجفاف والتصحر نسبة كبيرة من البلاد، الأمر الذي انعكس على الاقتصاد بشكل مباشر وحوله لاقتصاد هش ومتخلف عن بقية دول العالم. ومع هذا استمر البحث عن حلول وخطط تنقذ الموقف، خصوصاً مع ازدياد الطلب على المنتجات الزراعية بشكل كبير. فمنذ سنوات طويلة تعتمد موريتانيا على جيرانها بالحصول على الخضروات والفواكه، ولا تنتج هي أي حبة من هذا النوع إلا منذ فترة قصيرة، وهي مشكلة تتفاقم يوما بعد يوم. وفي ذات الوقت تعتبر خللا في الدولة كون أن البضائع المستوردة تأتي بثمن باهظ في بعض الأوقات، خصوصا في ظل ارتفاع تكلفة النقل بشكل مستمر. ولهذا السبب ولحل المشكلة وضع صناع القرار في موريتانيا منذ سنوات خططا موسمية لزيادة الإنتاج الزراعي في الدولة. فقبل سنوات ليست بالكثيرة كان إنتاج موريتانيا الزراعي يتكون من القليل من الأرز وبعض الحبوب بالإضافة للنخيل، لكنها اليوم تسير باتجاه مغاير قد يغير واقع الزراعة في البلاد بالكامل، وفي ذات الوقت سيمنحها نهضة اقتصادية كبيرة في كافة المجالات. فموريتانيا وعلى الرغم من كونها دولة يضربها التصحر، إلا أنها تملك أكثر من 500 ألف هكتار صالحة للزراعة، لكن تلك الأراضي لا يتم استغلالها كلها حاليا، ما يدفع الحكومة سنويا لإطلاق مشاريع تشجع المزارعين والمستثمرين على العمل بها. فوفق منظمة إفاد الدولية التي تهتم بالتنمية الريفية، فإن تلك الأراضي يمكن أن توفر فرصة كبيرة لتكثيف وتنويع وتحسين القدرة التنافسية في القطاع. كما تشير المنظمة إلى أن العجز الزراعي في موريتانيا يصل سنويا لأكثر من 300 مليون دولار، على الرغم من كون أن الإحصائيات تشير إلى أن 50% من السكان يعملون في ذلك المجال. وتضيف المنظمة أن ما يقارب 100 ألف هكتار من تلك الأراضي يمكن استغلالها سنويا وتأمين مياه سقاية لها من خلال هياكل الاحتفاظ بالمياه خلف السدود. يضاف لها حوالي 12 ألف هكتار يمكن أن تستخدم للأغراض البستانية، مع وجود ما يقارب 16 ألف هكتار يمكن إشغالها في نظام إنتاج الواحات. مؤخرا أعلنت الحكومة الموريتانية عزمها إطلاق حملة زراعية جديدة تأمل أن تكون بداية لمسار لا رجعة فيه يهدف لتحقيق الاكتفاء الذاتي زراعيا، حيث أكدت الحكومة أن الحملة ستقسم على 3 أجزاء وستستمر حتى العام 2025، كما أنها تأتي كاستكمال لحملات سابقة هدفت الحكومة من خلالها لتحقيق الاكتفاء الذاتي من مادة الأرز، والتي تعتبر من الأكثر استهلاكاً في موريتانيا، ويمكن أن تشبه بمادة القمح في بقية الدول، حيث تستهلك البلاد سنوياً 300 ألف طن من الأرز، يأتي أغلبها من الخارج بأسعار ليست قليلة، إذ تشير الأرقام إلى أن سعر كيس الأرز الذي يزن 50 كيلوغراما في موريتانيا بما يقارب 40 دولاراً،
فيما يصل سعر الكيس المستورد لأكثر من 45 دولارا، بالإضافة لتكاليف شحنه وتخزينه التي تكلف المزيد من الأموال. وعلى الرغم من ذلك تقول الحكومة أن موريتانيا قطعت أشواطا كبيرة في الاكتفاء من مادة الأرز، وأنها مقبلة على الاكتفاء الذاتي الكامل قريبا، إذ تشير أرقام وزارة الاقتصاد الموريتانية إلى أن واردات الأرز انخفضت من 240 ألف طن في العام 2013 إلى 62 ألف طن في العام 2018، وهو ما يعتبر إنجازا جيدا في بلد يعاني قطاعه الزراعي بشكل كبير للغاية. وفي أوساط العام 2019 أعلنت وزارة الزراعة للمرة الأولى تصدير أول دفعة من الخضروات إلى بريطانيا، وهو الإعلان الذي لقي موجة من الغضب والسخرية في ذات الوقت من الشعب، كون البلاد عانت في ذات الفترة من ارتفاع في أسعار الخضروات المستوردة. لتعود الوزارة وتؤكد أن الكمية لم تكن كبيرة، وأن مشروع زراعة الخضروات لا يزال في مراحله الأولى، وهو ما أكده العديد من المزارعين حينها، أن الكثير من الأراضي في موريتانيا صالحة لزراعة الخضروات، وأن زراعتها ستعود بالنفع بشكل أكبر على البلاد من زراعة الأرز أو الحبوب. كما تعول الدولة على الأراضي الواقعة على ضفاف نهر السنغال، والتي تقدر مساحتها ب135 ألف هكتار، منها 30 ألف هكتار لم يتم استغلالها حتى اليوم، وذلك بسبب رفض ملاك الأراضي لاستثمارها أو حتى زراعتها بأنفسهم، بحجة عدم قدرتهم على ذلك ماديا، ما يضع الحكومة أمام تحدي جديد لاستغلال تلك الأراضي. مع هذا يرى الكثير من الموريتانيين وحتى المعارضة أن مشكلة موريتانيا في قطاع الزراعة لا تكمن في الإنتاج أو الطريقة، بل بسبب الإهمال الحكومي، بالإضافة لضعف البنية التحتية للبلاد بشكل كبير. فعلى الرغم من المشاريع الحكومية، لكن أغلبها قصيرة المدى ولا تنفع لاستمرار الإنتاج الزراعي على مدار سنوات طويلة، إذ أن الأراضي الزراعية بحاجة قنوات ري وبناء سدود لحجز الأمطار الموسمية، بالإضافة لحفر الآبار في الواحات، وكل تلك المشاريع لم تلتفت لها الحكومة أبدا، وتحاول من خلال المبادرات التي تطلقها سنويا منح قروض ليست بالكبيرة للزراعة، وذلك بهدف زيادة اليد العاملة وتخفيف نسبة البطالة في البلاد بشكل عام، وهو ما ينعكس سلبا على القطاع الزراعي في موريتانيا. تقول التقديرات أن في حال نجحت موريتانيا باستصلاح أراضيها وبناء المشاريع الزراعية الحقيقية والمستدامة، فإنها ستصل للاكتفاء الذاتي خلال مدة قصيرة، لكن كل ذلك يبقى بيد الحكومة وصناع القرار في البلاد، ويبقى معه الأمل لدى الموريتانيين بتغيير حقيقي ونهضة اقتصادية تنعش البلاد من جديد.